علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يا غني يا حميد يا مقتدر يا مهيد يا رحيم يا ودود اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك يا واسع المغفره. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته ولا هما الا قضيته ولا حاجه الا قضيتها. ويسرها فيسر امورنا واشرح صدورنا ونور قلوبنا وقم بصالحات اعمالنا وانذارهم بالهمة. اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد وعبادك الصالحون ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد وعبادك الصالحون وأنت المستعان وعليك البلاغ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا هب